السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع. قبل ما نبداو الفيديو ديروا جيم للفيديو، اشتركوا في القناة فضلا وليس امرا. كما شفتوا في عنوان الفيديو، تسريبات جديدة وتسريبات خطيرة حصرية لأول مرة على اليوتيوب. واحد مازال ما هضرش عليها، ولا واحد مازال ما تكلمش في الموضوع اللي راح نتكلم فيه. يعني هذا الفيديو الأول من نوعه، الرد تاع موسى على التعليقات تاعه. كما شفنا في الحصة، ناض في وجهها وخرج من الحصة وما قبلش أنه يستقبلها ولا يسمعها شاجات تقول له في الحصة. لكن جبت لكم الرد تاعه، تبعوا الفيديو معايا للتالي، بزاف راح تندهشوا من الحقيقة. واللي ما راحش يعجبها الكلام اللي راح نهضروه ولا الموضوع اللي راح نتكلموا عليه، تروح عادي. كاين الاخبار السياسيه، اللي يبغي اخبار السياسه يروح الاخبار السياسه، اللي يبغي تفسير القران يروح تفسير القران. كل واحد يروح شرح يعني ورا باغي يروح يعني المواضيع اللي تعجبه. هذا الفيديو خصيصا للناس اللي راهي باغيه تعرف شنو صرا في الواقع وفي الحقيقه، وهذا موسى واش رجع لها. اولا وكبدايه نحطوا ملخص حكايه هذه فاطمه والزوج تاعها موسى. هذه فاطمه كان في عمرها 11 عام، خطبوها لواحد لافامي تاعها، ومن بعد فسخت الخطبه وجا خطبها. هذا كان في عمرها التم 14 سنه، دار لها الخاتم وراح، ولا يروح ويجي يروح ويجي. هي من تلمسان وهو من عين الدفله. كان كل مره يجيب لها كما نقولوا المهبه تاع العيد، يقولها بلي راني نوجد لك في السكنه، راني نبني لك. وهذه كامل كلها احلام، يعني يتخيل بلي راه يبني لها في السكنه، وقال راني نبني لك في الدوش، راني نستيكي لك في السكنه، غير صبري عليا. حتى لحقت 17 سنه. كي لحقت 17 سنه قالت لها مرت الاب تاعها، عندها مرت بوها، قالت لها لازم تتزوجي. صي بزاف، خطبه طولت بزاف. المهم زيراته، قالت لها دير لي العرس. اداها. كي اداها ولتمت يعني تحدث المفاجاه والصدمه الكبيره. الصدمة الكبرى كي راحت لقات باللي السكنة تاعها ما كاش، راهي ساكنة غير مع دارهم. هذه حاجة جاتها حاجة عادية. من بعد لقات باللي عندها زوج خوتها مهابل، وعندها عمه كذلك مهبول وعايش معاهم في الدار. هي التمت شوكات وسقستها، قالت لها هادو شكون؟ قالها روحي نفهمك، هادو خوتي وهذا عمي. هي انخدعت. التم بعدها يعني فترة قصيرة، قالت باللي ولاو يقولوا لي عجني بال 15 خبزة. هذيك البسينة ما نقدش نخبز فيها، وما تاكلش من هذيك الماكله اللي طيبها كامل. يعني يجوعوها. كانت تقعد بالشر، يعني التعنيف، الكلام السيء، المعامله القاسيه، المعامله السيئه، وهو ما يدافعش عليها. واكيد الزوج كما يدافعش على الزوجه تاعه، اكيد كل العائله يشوفوها حي تقصير. اللي يجي نقص، اللي يجي يضرب، اللي يجي يدير شي يبغي، وشافوها جنان بلا عساس. من بعد قلت لكم باللي حتى هو ولا يعنفها معاهم. من بعد ولات بالحمل. الابن تاعها كان هو سبب في الموت تاعها، لانه كي بقى لها سيمان وتولد ضربها بالتيو تاع الغاز للبطن تاعها، وين توفى الجنين تاعها. من بعد قلت لكم باللي غضبت، راحت تعاود يرجع لطبيعه. قلت لكم باللي يعني نقول لكم النقاط المهمه بزاف في الحكايه تاعها، باش نرجعوا نروح نشوفوا واش هضر على هذيك النقاط، واش هضر على المرض تاعه، واش هضر على طبايعها. نهضروا بزاف يعني الاشياء اللي راني نقول لكم، الريزومي اللي راني نهضر فيه مهم بزاف، يعني بواش رد هو. تبعوا معايا وما يعني ما تسرعوش الفيديو. قالت باللي واحد المره كي ضربها وكامل طاحت غاشا، جاو كتفوه، سلسلوا له كتفوا لها رجليه وكتفوا لها يديه وداوها. قعدت شهرين ما على بالهاش راجلها وراه، ما عيط فيهم راجلي وراه قالوا لها ما على بالناش. وهو كان في يعني كما نقولوا سيدي الشحمي في السبيطار تاع المهبل يداوي. قعد شهرين يريح، عاودوا طلقوه. جا عندها نفس المعامله نفس الشيء. وما تصرى له انكريز يطيح يدوه شهرين يعاودوا يجيبوه. المهم قلنا بلي تفاقمت الامور، ولدت 5 دراري معاه بلا هذاك الاول اللي مات. وجات في الحصه باش تقول له رجع لي البيت تاعي، لانه لما راحت لتلمسان وقررت انها يعني طلقه كامل. راحت يعني الارض تاع دوله بنات فيها كما نقولوا فوضوي. وسيمت قالت باللي كنت بالحمل بالابني الاخير اسمه امين ولا عبد الرحمن. كانت تبني وتسيم كما نقولوا في الارضيه. قالت لكم السيمه تاع بكري هذيك اللي رطبوها باش لي بيبي تاعها كي يزيد يقدر يحبو فوق هذيك السيمه وما يتاداش. المهم بعد ما هجرت وهبلها، ادالها السكنه والحاجه الكبيره كامل، اتزوج في هذيك السكنه وخلاها. ومن بعد
قبل ما يتزوج كتقول لها بلي نروح نخدم، كتخدم في قاعة الحفلات، يعني في لي صال تاع العراس، وتغسل الماعن تعاون المهم تسربي، وكانت تدي الماكله تاعها للدار. كان هو يتهمها في الشرف تاعها ويحرش عليها ولادها اللي بكات عليهم وقاسات عليهم. كان يقولها بلي راهي تروح مانيش عارفين اش راهي تروح دير، يعني راهي بعيشتكم بالحرام. ولادها في الشرع جاو ضدها، واكيد الطفل ولا البنت كي تلحق 18 سنه في المحكمه والقانون الحالي يقول لهم يعني عندها عام ونص من طلقت. يسقسيهم للقاضي يقول لهم باللي اش تختاروا الجهه اللي تروحوا تعيشوا فيها، اسكو تروحوا تعيشوا مع امكم ولا تروحوا تعيشوا مع ابوكم. وهما كانوا مقتنعين بالكلام تاع الاب تاعهم، خيروا يعيشوا مع ابوهم. هي الان راهي مكويه ومشويه، راهي كارين لها الناس، كارين لها اف ان عايشه فيها، بصح باغيه تسترجع البيت تاعها وتسترجع الاولاد تاعها. وقالت لهم انتم دوني نخدم وانتم رجعوني. المهم الصحفي مبغاش يتقلق، عيط لهذا موسى زوج تاعها ولا الطليق تاعها باش يصلح الامور ويشوفوا حل مشترك، لكن هو غير عرف بلي هي ناض وراح. من بعد غاطة الناس تتسب فيه تتعافي في مواقع التواصل الاجتماعي، الحصة انتشرت بقوة. التم هو ما قدرش يتحمل هذاك الكلام اللي راهم يقولوا فيه عليه، خرج وبدا يبرر. هنا نبداو احنا اول رد من موسى، تبعوا معايا بالتفصيل. المهم خوته هو عندهم مرض وراثي، عندهم مرض تاع اعصاب، يهبلوا ولا مانيش عارفه، قالك كان يبلق عينيه ويسيل له اللعاب من فما ويتكريزه. المهم سبوه هو وسبوا الام تاعه، لكن هو ما تحملش. شوفوا واش كانوا يقولوا على الام تاعه. قالت وحده، قالت على بالك وطيح فيا عجوزه كيما هاك نبردها بالتيو تاع الغاز ونربطها ونرمي عليها الماء مخلط بالملح، ما طاحوش في مولات الفول، طاحوا غير في القليلات. المهم ناضت كحله عليه. شوفوا التعليق تاعه ولا الرد تاعه، تبعوا معايا في الفيديو اللي راهم دايرينه قناه الحياه تاع الحصه هذه. هو راح علق التم، قلت لك والله ما شفت قصتها، قلت الحمد لله زوجي متهلي فيا، حاجه ما تخصني، ربي يبارك فيه وفي رزقه، ربي يهديهم اللي راكم ديروا في نساكم هكا. اما لا جا هو هذا السي موسى راجلها اللي راح، شوفوا في طريقه موسى الطريقه الثاني، قال لهم باللي هذه المراه بالك كانت عايشه عندي خير منك، ولكن الجيعان حاله صعيب كي يشبع والحديث قياس. المراه من اللي بدات الحصه وهي تهضر غير على كرشها، والله الذي رفع السماء بلا عامت، غير الماكله اللي كلتها عندي ماكلتها عند بوها. يعني راه يقول يعني ما دافعش على روحها في الحصه، خرج لكن غطى عمره وراح يعلق في الحصه في قناه الحياه. هذه تعليقات نادرا ما واحد شافها، لكن لميتهم لكم كامل واش رد في هذا الفيديو، تبعوا بالواحد. بصح هي مسكينه قالت بلي كنتم مجوعيني وكنت نروح ناكل في كسموها هذيك في الزريبه تاع في الانعام الاغنام، كانت تاكل الخبز اليابس وتشرب فيه بالماء لانه كنت مجوعينها. وانت راك تقول بلي الماكله اللي كلتها عندي ما كلتهاش عند بوها. والناس اللي راه تقول مشي هو، راني نقول لكم باللي هو، شوفوا قال لك هو راه يقول موسى قال باللي ضحكت الناس على روحها. هذه المراه ممثله بارعه، تضحك وتبكي كيفما تشاء كيفما شاءت. يا ريت يدوها تمثل كاش مسلسل درامي باش تبكي اكثر عدد ممكن من الجمهور. انه الكذب والبهتان والله يشهد. قالوا له الناس جاو معاه اكيد، شفتهم قالك حسبي الله ونعم الوكيل. انت باينه قال وحده قالت لهذا السيد موسى، قالت له بلي انت باين واحد تعرف عائلته. قال لها انا، رد عليها قال لها انا ماشي من طرف عائلته، هذاك انا هو، يعني اللي كان في الحصه وخرج. غاطى عمره كي وصفتها الطريقه تاعها بهذاك الوصف تاع بلق عينيه تاع مهبول. المهم قال لك هذا وتعليق. وحده قالت علقت قالت لك مهابيل ما نزوجوهمش بل ندخلوهم للسبيطار، نطالب بفحص الصحه النفسيه والعقليه قبل الزواج. رد عليها في الاخير كامل قال لها انا الحمد لله الى عندي مرض اعصاب هذاك من عند ربي ماشي من عند العبد. المهم راجل وقايم اولادي ومرتي يعني الثانيه اللي تزوج بها. اما هذه الطليقه لو كان جات مرات عذار، لو كان قعدت على ولادها يعني ما راحتش وخلات ولادها. يعني بدا يرد على روحها في التعليقات. وفي هذا التعليق وحده قالت باللي الجيحه القافزه، القافزه يخدموها يعني تلعبها ما تعرفش، والناس تدير لها وتواسي لها وطيب لها وكامل تخدم لها. والجيحه في خدمة الناس. المهم واحد المثل هكا يقولوا مثل شعباوي، قال رد لها هذا طليق فاطمة، قال لها المثل ينطبق عليها سبحان الله، كلمات من الكتاب راك تشوف الجيحة 90% من كلامها كذب كامل، راهم يبكوا معها وهي
بهتان. يعني الناس اللي كانت في الحصة كانوا يبكوا معاها زعما باللي راهي غير تكذب. شوفوا قالك مرمدها وخلص عليها قال لك راح اللي راح، من المفروض الدولة تحافظ على حقوق المرأة بعد الطلاق. رد عليها هذا تعليق فاطمة، قال لها أنا ما حبيتش نهضر باش ما نفضحهاش ونخلي العشرة والملح اللي كان بيننا يخرج فيها، وربي عالم بالقلوب والكذاب حبله قصير. يقولوا الكذب حبلها قصير. قالوا ليه علاك تهضر في التعليقات، عاود رجع وهضر على حقك. الرد عليه تهرب كون ماكش غلط، يعني كون ماكش غلط كون ما هربتش كون رديت. قال لهم انا اصلا هذاك هشام بوقفه ما نبغيهش وقلتها له في الحصه وقطعها ما فوتهاش، يعني في المونتاج قص واش ما عجبهش وفوتها، لانه هذا موسى ما يبغيش المنشط الحصه، ما بغاش يفوت في الحصه. نروحوا لهذا التعليق، قال له من بعد يجوا اشباه الرجال يقولوا المطلقه مش مليحه ما صبرتش في دارها كون جا فيها الخير ما تطلقش، حسبي الله ونعم الوكيل. يعني بعد ما شافت واش كتشري فاطمه، جا رد عليها طليق فاطمه وقال لها واك اذا عجبتك راهي ليك، ونضمن لك اذا كملت معاها شهر واحد لا باس، انا شلاغمي نحيهم ونشربهم نعناع. هو كان عنده حكمة انه ما هدرش في الحصة، وهذاك هو الصح، لانه ما كاش زوجين فوق الارض ما كما نقولوا ما يكونش عندهم بيناتهم مشاكل سطحية ولا مشاكل خفيفة. حتى سيد الخلق وكان عنده مشاكل مع الزوجات تاعه وكان يحلهم بود وبلطف، لكن ما كانش لازم يعني يخرجوا ويديروا هذيك التبهديله، خاصة بعد ما راح للتعليقات وبدا يهدر شرقي غربي. وهذه قالتكم حكايتها سمعتها عند العباسية، يعني راحت عند العباسية وحكيت لها. تبعوا الفيديو اللي تالي راح نخلعه وركزوا مع هادو التعليقات اللي راح نقولهم لكم. قالك شهادة لله هاد المرأة باش تعرفوا باللي كانت تكذب ومريضة، كي جازت الحصار فات التليفون وقلت لها لا تكذبي عليا، ولا تضحك بكل هستيريا وقالت لي باش نبهد لك هذا هو غرضي، لا بغى بالكذب. دروك هو اصلا ما كانش على بالاش قالت عليه، الحصه سجلوها هو ما كانش حاضر، كي دار عرف باللي هضرت فيه ولا هضرت عليه. يعني هنا هذا سؤال. ردت عليه وحده قالت لها ايه كون قعدت واجهتها ماشي تهرب ومخلوقه باينه مغبونه وتحقرت. وواحده اخرى قالت له هذا وين فهمت زعما هبلت وجات للتلفزيون تبهد لك، يا ويلك اذا كنت راجلها صح ودرتو فيها هذا الشيء، ان الله يمهل ولا يهمل، ما تخافش ما عندك وين تروح من ربي، حسبنا الله ونعم الوكيل في كل ظالم. كان يقول بلي عيط لها في الحصه وقالت له بلي زعما جيت نبهد لك هذا مكان. دروك هو كان على السكري ودا لا روتريت تاعه وقعد في الدار، وكي خلاها تخدم شرط عليها بلي كل ولد من اولادها دير له شهريه، يعني تخرج تخدم شاوله كي يقعد مع ولادها لازم كل بز من ولادها يتخلصها عليهم. وقبلت. قال لهم كنت انا نروح نخدم كي نجي ما نصيبهاش في الدار، نرفد التليفون ونعيط لها وين راكي يا مرا، راني عند اختي، مره راني عند بنت ولد خال امي في سبدو، ومين تكلمني نقول لها ما نعطالك الإذن تقول لك أنا نروح اليوم وغدوة وما على باليش بيك، وحكم للجمهور العزيز والحكم للجمهور العزيز. وأنا اليوم عاودت حياتي هذه عامين الحمد لله، كأني وليت من جديد. من جديد المرأة ما تسبك ما تخرج بلا بيك تصلي للعلم الأولى عمرها ولا صلات، يعني اتهامات خطيرة وكارثة كبيرة. هذاك يتهم هذاك وهذاك يتهم هذاك، وخرجوا قدام 50 مليون جزائري يتهموا في بعضهم، وراه غير مازال ما عياش ومازال يكتب. قال لهم هذه المرأة بعد ما حطتني في الأمر الواقع من جهة العمل على أساس أني هاملها ولا أصرف عليها، وهذا افتراء وكذب، ويشهد الله أني واضع لها كل وأضع لها كناش عند المحل، وفي آخر الشهر أدفع له أكثر من 3 ملايين ترفد واش بغات، ومرات حتى كل الماهية، ومع ذلك تمشي وتكتب بين الناس وتقول الراجل حاقرني ولا يصرف عليا. قال زعما باللي كان حاط عندها كارني عند السوبيرات ولا عند ما تقضي هي الحوايج الدار ومصروف الدار، وتروح ترفد يعني واش بغات، ويكتب الملحن يكتب لهم الدين، يجي هو يخلص. قال باللي كانت تخرج الفاتورة 3 ملايين وربي عالم. زاد قال لهم هاد المرأة أنا ما حبيش نفضحها، لكن كي وليتو طيحوا وتسبوا فيا معليش ارواحوا نخبركم باللي كاين، والله على ما أقول شهيد. هاد المرأة بغض النظر على العيوب السبع اللي فيها، من المعقول هل من المعقول المرأة أنا منحتي تساوي أكثر من 5 ملايين، يعني لا 3 العسكر زائد العمل اليومي، وتقول لك نخدم الدراع وطلق والأولاد كبيرهم لم يبلغ 12 سنة.
أنا هذه تبان لي كذبة، باسكو هو أصلا سقساه الصحفي قال له ولدك الكبير شحال في عمره، قال له 22 ans يعني 22 سنة، حنا يقول كبيرهم لا يبلغوا 12 سنة. المهم هو قال ما عجبهاش الحال، قال كيفاش نخلص 5 ملاين ونزيد نخدم خدمة يومية وتقول له نخدم بالسيف، ماشي خدمة تاع دراسة ولا يعني خدمة عند الناس كيما قالت هي كنت نسية كنت نخدم يعني، ولا طلقني وخلي لي الأولاد. ما عجبهاش الحال والله أعلم. قال لهم هذه المرأة بدات تتطور، تخرج بدون إذن ومرات تبيت خارج البيت بداعي العمل في صالات الأعراس. وبعد التحريات اكتشفت المهم هو قال باللي يعني ما كانش عجبها حتى، فما كان إلا أن طلقتها، يعني كان عندها سبب أنه خانته وحاوزها وطلقها. وهي قالت بلي مهبول ماشي قايمني، لكن العشرة تاعهم يعني 24 سنة زواج، يقولها غير الفم 24 سنة. الناس انخلعت كل 24 سنة ما باقيكمش الطلاق، 24 سنة بالك ممكن راكم تخمموا تزوجوا ولادكم. نروحو نشوفو هذا، قالك على بالك بلي استفزتني هاد الجاهله هذه، قالت لك نجيب فيهم نهضر معاهم ما نقعد وحدي، شكون المهبول جايبه 5 واللي عاونها علاه جايبتهم، هو يضربك جايبتهم يضربهم هما تاني، حتى واحد يعميه، واحد واحد عماه خسر له عينه طاد بزاف عمى له عينيه، واحد يموت يعني واحد كتله الاول مات البكري مات، وواحد طاح بزاف للراس عماه طاغي ضربه للراس عينها طفات. ودايره ضحيه انت كيفك كيف المهبوله اللي دايه يعني لاموها. شوفوا هذه المشاكل الزوجيه واحد ما يقدر يفصل بيناتهم. مرات ضحيه يقولك باللي انا داير لي وعامل لي داير لي وعامل لي ويشتكي، لكن لو كان تروحوا للحقيقه ما تقدروش تعرفوا كامل واش كاين بيناتهم. وبالك الاخر ما راش باغي يفضح الزواج وراه داس في قلبه وما يبينش، وما تقدروش تعرفوا الحقيقه وما تقدروش تحكموا بيناتهم. اصلا الدرك الوطني كي يكون هكا صراع بين العائله ويجي واحد يشتكي ديريكت الدرك الوطني يقولهم باللي هذا نزاع عائلي اللي بيكون بين الزوج والزوجه ما ندخلوش فيه. الا صح راكي ما تحملتيش الوضع لازم تروحي لوكيل الجمهوريه، تدخلي عند وكيل الجمهوريه بامر من وكيل الجمهوريه يروحوا يفتحوا تحقيقات. لكن باش الامن يتدخل مباشره ولا الدرك الوطني يتدخل مباشره هذه ما كاش منها كاع، لانه عارفين باللي بين الزوج والمراه ما كاش اللي يقدر يعرف واش كاين وش صرا، لازم تحقيقات معمقه. كان هذا هو فيديو اليوم، كانت هذه هي تسريبة اليوم. خلوا لي آراءكم في التعليقات بلا ما تنسوا الجيم والاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا.